عارف اللحظة اللي السعر فيها بيبدأ يريح فتقول بس السوق هيقع وتجري تبيع، بعدها بثواني تلاقي السعر عمل صاروخ وطلع للقمر وانت واقف تتفرج. مبروك، انت اتنصب عليك من الحيتان. النهارده اعلمك ازاي تقرا حركة الرايزنج 3 ميثود وتعرف ان النازلة دي مش هبوط، دي مجرد تاريخ عشان السعر يحمل بنزين ويطير بيك لفوق تاني، فتبقى اعصابك اهدى وما تخافش من مجرد تريحة بسيطة ويبقى عندك ثقة في تحليلك. من بعد ما عرفت النمط ده ففعلا تحليلي فرق جدا وبقى عندي ثقة كبيرة جدا في نفسي وانا بحلل. فبص يا سيدي، النمط ده عبارة عن 5 شموع بيحكوا قصة قصيرة. شمعة خضراء طويلة وانا بسميها الباشا، بعدها 3 شموع صغيرين ما بيتعدوش جسم الباشا بتاعي، وبعدها شمعة في نفس اتجاه الباشا بس قفلت في مستوى اعلى منها. فتعال نشوف قصة ال5 شموع دول. اول حاجة عندي هنا شمعة طويلة كبيرة ودي اللي بسميها الباشا، يليها 3 شموع هابطين ومش شرط يكونوا 3 هابطين، ممكن تلاقي مثلا واحدة صاعدة واتنين هابطين، 3 هابطين، 2 هابطين وواحدة صاعدة. مش شرط 3 أصلا، ممكن يبقوا 2، ممكن يبقوا 4. المهم النمط إن يكون شمعة طويلة يليها 3 شموع أو 4 أو 2 داخل نطاق الشمعة الأولى، بعدها شمعة في نفس الاتجاه بس قافلة فوق شمعة الباشا أو الشمعة الأولى. المهم عندي يكون ال3 شموع الصغيرين دول محبوسين جوه جسم الشمعة الأولى، يعني يعتبر بالبلدي كده ما كسروش ريبتها. بعد ال3 شموع دول الاقي شمعة خضراء وحش العودة، تيجي شمعة خضراء تانية تقفل فوق الشمعة الأولى زي هنا. لو لاحظت إن هي قفلت فوق الجسم بتاع الشمعة الأولى عندي، ادي عمل قوة شرائية كبيرة. بعد كده ريح 3 شموع، بعد كده طلع تاني بهبته، وكأن السوق بيقول لك أنا هاخد نفس بس مش أكتر وهطلع أكمل في الاتجاه بتاعي. فأغلب المتداولين أول ما يشوفوا حركة بوت زي دي يطلعوا يجروا. عشان كده لازم إن أنت في أي صفقة تحاول تاخد منها أكبر ربح قدر الإمكان. الصفقة اللي تعكس بيك حاول انك تجري منها بدري بدري. فتعال نكمل شرح النموذج، وعشان ما تلبسش في الحيط ركز في ال3 نقط دول: الزحمه، الحجم، الدخول. اول حاجه نبتدي بيها هي ايه؟ الزحمه. لازم السعر اصلا يكون طالع في اب ترند. ادي عندي هنا موجه، بعد كده اريح، بعد كده موجه ثانيه، ادي عندي الاب ترند. تاني حاجه هنتكلم عليها وهي الحجم. وانت شايف ال3 شموع الصغيرين دول لازم تلاقي الفوليوم بتاعهم نايم، يعني مفيش حد تقيل بيبيع، دي مجرد ناس فرافير بتجني ارباح. تالت نقطه هي الدخول. اول ما الشمعه الخامسه تقفل فوق قمه الشمعة الأولى مبروك عليك، ادخل شراء وانت حاطط رجل على رجل. وبعد ما شرحنا الرايزنج 3 ميثود تعالى نشرح الفولينج 3 ميثود، ودي عكسها. لازم يكون عندي اتجاه هابط وعندي زحمة وهي اللي بطلق عليها الاتجاه وعندي حجم وعندي دخول. تعالى نشوف هنطبقها ازاي على الفولينج 3 ميثود. النموذج ده عندي يعتبر فولينج 3 ميثود، بس دول مش 5 شموع. ايوه ما انا عارف، بس المنطق هنا ان هم مش شرط يكونوا 3 شموع، ممكن يبقوا شمعتين، ممكن يكونوا اكتر من 3. انا هنا عندي النموذج واضح وصريح، ودي من اكتر الغلطات اللي المستثمرين او المتداولين في اي بورصه بيقعوا فيها. مش شرط تلاقي النموذج كتاب مرسوم قدامك، لازم تبقى مرن مع السوق. المهم ان المنطق يكون متطبق صح. ادي عندي شمعة الباشا او الشمعة الاولى الهبط، يليها شموع كتير قوي صغيرين مفهومش قوة بيعية، ولكن هم لسه داخل نطاق الشمعة الأولى الكبيرة بالنسبة لي. ادي نطاق الشمعة. أول ما أشوف شمعة هبوط قفلت تحت الشمعة الأولى الهبوط عندي القوية، بس يبقى اتكون عندي الفولينج 3 ميثود، وهبتدي أخش بيع من بعد قفلة جسم هنا. وهنا أنا راعيت عندي الزحمة وراعيت عندي الحجم. كل الشموع دي يعتبر فيش سيولة قوية بحجم البيع اللي هنا. ثانيا استنيت نقطة الدخول وهي الشمعة اللي هتكسر جسم أول شمعة قوي، بخش بعدها صفقة بيعية. فتعال نشوف النموذج ده مرة كمان، الرايزنج 3 ميثود. هنا مثلا عندي قوة شرائية قوية، شموع تعتبر ميتة، شمعة قفلت خارج نطاق الشمعة الأولى. ادي عندي الشمعة، ادي ال3 شموع، ادي شمعة قفلت فوقها، فده يعتبر رايزنج 3 ميثود. هخش من بعد الشمعة دي صفقة شرائية. ولو خلت بالك ان ده على فريم الديلي، فانا هنا حققت حوالي 160 بيب، ولو كنت دخلت فولينج 3 ميثود انا كنت هحقق حوالي 200 بيب. ايا كان هدفك هو هيبقى مجرد نسبة وتناسب من الستوب. طب انا كده حددت اهدافي، ازاي احدد الستوب لوس بتاعي؟ الستوب لوس بتاعي فوق نقطة الشمعة الاولى، يعني هحط الستوب لوس بتاعي هنا، ودخولي كان هيبقى من بعد قفلة الشمعة دي، ده كان هيكون دخولي، والستوب لوس بتاعي هيبقى هنا. فانا هنا الستوب لوس بتاعي 120، فهاخد هدف 1 لواحد، كنت هخرج عند قرب الاسعار دي. طب وفي صفقة الشراء ادي هنا شمعة فيها قوة شرائية، 3 شموع مفهومش قوة، وزي ما قلنا مش شرط يكونوا 3 شموع هابطين، ممكن يكون بينهم شمعة صاعدة عادي، بس المبدأ متطبق، شموع ما فيهاش سيولة. ورجعت تاني السيولة بالشمعة دي وقفلت فوق الجسم الاول، فخلاص ادي الستوب لوس بتاعي اسفل
الشمعة الأولى، ادي نقطة الدخول بتاعي كام بيب؟ 90 بيب ستوب، يبقى هياخد 90 بيب ترك. وفي نهاية الفيديو خلي الترند صاحبك قدر الإمكان. في مقولة شهيرة جدا في أسواق المال make the trend is your friend. والشموع اليابانية هي اللغة اللي بيكلمك بيها السوق. ونمط الرايزنج 3 ميثود أو الفولينج 3 ميثود هو الرسالة اللي بتقولك ما تهربش من المركب، احنا بس بنهدي عشان نطلع أعلى. خليك صايع وافهم إن مش كل أحمر معناه هبوط، ومش كل أخضر معناه صعود، ساعات بيبقى مجرد استراحة محارب. لو عجبك الفيديو اعمل لايك للقناة، واكتب إن أنت محتاج تكمل الكورس ده في كومنت عشان اللي جاي أقوى بكتير.